السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنكمل شرحنا مع مايكروسوفت اكسل. ادي زي ما قدامنا، زي ما احنا شايفين هنا، ده جدول للدورات التدريبية في 3 شهور مختلفة اللي موجودين. هنعمل بس نظللهم كده ونيجي هنا في قائمة insert. في insert هنا ادي الشارتس اللي موجودة، ممكن في بيرشح لك اشكال معينة. انت لو جيت هنا دخلت هتختار طبعا الشكل اللي انت عايزه زي ما انت شايف، وممكن هنا تيجي تختار تعمل insert وتقول له recommended charts. هو بيقترح عليك الاشكال اللي انت شايفها دي زي ما احنا شايفين، بحيث ان احنا عشان احنا مختارين طبعا في اللي هو العمود الرئيسي ده اللي فيه الدورات، وفي هنا اعداد الدورات في الشهور المختلفة. ادي الشكل الثاني، الشكل الثالث، الشكل الرابع، الشكل الخامس زي ما احنا شايفين. ومن هنا ممكن تعمل حاجة اسمها all charts او كل الاشكال اللي موجودة. all charts زي ما احنا شايفين، الكولومز دي كل انواع اللي هي الكولومز اللي موجودة، ودول ادي 3D بتاعتها، وادي اللاين لو انت عايزها في شكل اللاين زي ما انت شايف كده. طبعا انت لما تيجي تختار بتدوس بس عليه يكبر لك الشكل عشان يوريك شكلها هتبقى ايه. تختار الشكل التاني هيديك الشكل التاني اللي هو الباي او الدايره دي. ما دي بتنفع ما بيبقى عمود واحد. هو اختار اول واحد اللي هو يناير. طبعا انت ممكن تظل تختار عمود تاني، وبرضو ادي الاشكال اللي موجوده، وتدوس على هنا عشان تشوف الشكل بتاعها. وهكذا ادي البار، وادي الاريا لو انت عايز تعملها في شكل اريا او مساحه، وادي السكاتر اللي هي لو تبقى نقط زي ما احنا شايفين، وادي الستوك زي ما احنا شايفين، وادي السيرفس او المساحه، وادي الرادار على شكل الرادار والى اخره، وادي الفانل اللي هو بالشكل اللي احنا شايفينه ده. هنختار شكل من الاشكال اللي موجوده، مثلا الكولوم، ونختار اول واحد مثلا ونقول له اوكي. اول ما بتختار الشكل زي ما احنا شايفين هنا هتلاقي فيه 2 تاب طلعوا، اللي هو الفورمات واللي هو تشارت ديزاين. الفورمات والتشارت ديزاين هنبتدي بالتشارت ديزاين. تشارت ديزاين هنا هتلاقي في حاجه في اليمين خالص اسمها موف تشارت. موف تشارت دي ان انت ممكن الشكل اللي احنا عاملينه مش شرط يكون جنب الجدول، ممكن تعمله مثلا في شيت تاني بالطريقه دي. هنعمل موف تشارت، هنيجي نقول له هنا اوبجكت ان شيت 1، يعني في نفس اللي هو حتى هنا اسمه شيت 1، يعني في نفس اللي هو الشيت ده. لا احنا عايزينه شيت تانية او ورقه تانية، ونكتبها طبعا بالاسم اللي احنا عايزينه، نقول له اوكي. اول ما نعمل كده هيفتحها لنا في شيت تانية، بقت الداتا موجوده هنا طبعا تقدر تغير فيها، والتاثير بتاعها على تشارت في ورقه تانية. ادي الورقه التانية اللي احنا موجودين قدامنا، وادي احنا عندنا الفورمات والشارت ديزاين. الشارت ديزاين زي ما احنا شايفين طبعا انت اول حاجه في حاجه اسمها اد شارت اليمنتس. اد شارت اليمنتس ان انت تزود حاجات هنا، ممكن تضيفها من هنا، ممكن تيجي بس عند علامه البلس او الزائد دي وتدوس هنا، هتلاقي فيه الاليمنتس او العناصر اللي انت تقدر تضيفها. طبعا اللي رايحك سواء من هنا او سواء من هنا. لو انت افترضنا الاكسس دي ادي، بيقول لك ادي انا عايز اشيلها زي ما احنا شايفين كده هتشال. احنا ممكن بس نيجي هنا ونكبر اللي هو زي ما احنا شايفين، نكبر بس اللي هي الفونت شويه عشان نشوف التأثيرات المختلفه اللي احنا بنعملها. هنيجي مثلا هنا، انت الاكسس دي لو انت شلتها خالص ما بقاش فيه هنا اللي هو الاكس والواي، مش موجودين. لو انت هتضيفها ادي موجودين زي ما احنا شايفين. لو انت هنا البرايمري ده بس اللي انت عايز تشيله، يبقى انت الهوريزونتال هو اللي عايز تشيله، او الافق اللي انت عايز تشيله. ولو الرأسي عايز تشيله يبقى الرأسي بس اللي تشيله. عايز تدوس حاجات تانية بتقول حاجة اسمها مور اوبشنز. اول ما تدوس مور اوبشنز هيجيب لك هنا اللي هو الاوبشنز بتاعت الاكسس زي ما احنا شايفين كده. ادي قدامنا الاوبشنز بتاعتها كلها. ان انت كمان تعمل ادي التكست اكسس اللي انت لو عايز تعمل عليها تنسيق، دي هنعملها دلوقتي واحده واحده. بس خلينا نتكلم الاول قبل المور اوبشنز، نتكلم ايه اللي احنا نضيفه وايه اللي احنا نشيله. ادي الاكسس اللي احنا قلنا عليها، واكسس تايتلز اللي هي عناوين اللي هي الافقي والراسي. لو انت دوست عليها كده هتلاقي في هنا اتضاف عندك الاكسس تايتل اهي من على الشمال، وادي من اللي تحت ده اللي هو الراسي وده الافقي. ولو انت برضو عايز حاجه منهم بس، هنقول مثلا اللي هو نشيل الهوريزونتال او الافقي، هيتشال من تحت اللي هو الافقي وهيفضل بس اللي هو الراسي. وبرضو نفس العمليه لو شلت التاني او حتى احتفظت بالتاني بس. ده بالنسبه للاكسس. وادي هنا عندك الشارت تايتلز، هو بيديلك صفه حاجه اللي هو عنوان بصفه اسمه تشارت تايتل، انت تكتب فيه اللي انت عاوزه. مثلا احنا هنكتب هنا هنقول عليها الدورات
التدريبيه مثلا. تمام. انت لو هنا برضو لو انت عاوز تشيلها هتشيلها، عايز تسيبها ماشي. وبرضو هنا بيديلك عايز تحطها فين، الاوبشن هنا تحملها في السنتر، تعملها مور اوبشنز. برضو هيفتح لك هنا ان انت تيجي تختار اللي هو كل اوبشنز بتاعت اللي هي الحاجه اللي انت اخترتها. برضو هنرجع لها تاني، بس خلينا نتكلم على ايه اللي احنا نقدر نشيله وايه اللي احنا ما نقدرش نشيله. هتيجي هنا تعمل مثلا اديت شارت في الداتا ليبلز. الداتا ليبلز اللي انتوا شايفها دي اللي هي بيديلك الارقام على العمود او الكولوم اللي موجود اللي جوه الشارت او الرسم البياني. انت هنا ممكن برضو نفس القضيه، انت عايز تعملهم سنتر، عايز تعملهم انسايد. زي مش سنتر ده هيبقى في نصها كده، لا هنا او سايد تحت برضو في المكان اللي انت عاوزه. برضو المور اوبشنز هيفتح لك اللي هو الزياده عن الخيارات اللي انت تختارها. لو عايز تعملها هنا ادي سنتر، ادي انسايد، ادي كل اللي انت تقدر تختار، او حتى تشيله زي ما انت عاوز. وفي هنا الداتا تيبل. الداتا تيبل ده ان انت يتحط لك الجدول اللي بيختار يتعامل تحت الرسم البياني او الشارت بتاعنا برضو. وفي حاجه اسمها ايرور بارز، ده الايرور على حسب اللي هو الانحراف بتاعها. وفي الجريد لاينز. الجريد لاينز زي ما شايفين كده هيشيل الجريد لاين اللي ورا. والترندز دي، الترندز دي بيقول لك اتجاه سواء الزياده او النقصان، الاتجاه العام بتاعها ايه. بس لازم هو بيختار لك هنا انت عايز انهي شهر، يعني الاتجاه بتاع شهر يناير ولا فبراير ولا مارس. مثلا لو اخترنا شهر مارس وقلنا له اوكي، هتلاقي في لاين اتعمل هنا ماشي ادي قدامنا زي ما احنا شايفين، اللي هو هتلاقي هنا حاجه فيها اسمها فورمات، في حاجه اسمها فورمات سيلكشن، بحيث يفتح لك الفورمات الترند لاين زي ما انت شايف هنا كده. وتختار طبعا الحاجه اللي انت عايزها باللون اللي انت عاوزه. ادي مثلا اللون ده مش واضح معانا، نعمله اللون الاحمر زي ما احنا شايفينه. وطبعا ان انت لو عايز تعمل الويدث بتاعه تبقى اكبر شويه، يعني احنا عملنا هنا بس عشان نيجي نوضحه. ادي كده كل الاختيارات ممكن تجيبها من هنا، وممكن الاختيارات كلها تجيبها من التشارت ديزاين او اللي هو بتاع الرسم البياني. وهتلاقي في هنا كل الاليمنتس اللي احنا اخترناها دي كلها ادي، وبرده شكلها فين، بحيث ان انت كمان قدامك اهو ادي رايت توب اللي هو ادي الليجندز اللي احنا بنتكلم عليها اللي هو يناير وفبراير ومارس، دي اسمها ليجند. تيجي تعملها كده انا عايزها توب، عايزها ليفت، عايزها بوتوم. وبرده ادي التيبل زي ما احنا قلنا، ادي هنا ادي تختار الاختيارات اللي انت عاوزها تتوافق مع احتياجاتك. طيب ندخل هنا برضو. انت في الاخر هنا لو في حاجه ما عجبتكش هنا هتلاقي في اللي هو هتلاقي مور تايتل اوبشنز. طب هنا ايه الاوبشنز بقى؟ الاوبشن ده اي اختيار موجود هنا تقدر تعمل له الاوبشن بتاعه. نشيل ادي الترندز دي مثلا، نشيلها بس دلوقتي مؤقتا، ونيجي هنا نحاول نكبرها بس كمان الفونت شويه زي ما احنا شايفين. وهنشتغل هنا على الفورمات. هنا لو انت عشان تعمل اي فورمات من دول يا اما هتختارها من هنا، يا اما لو دوست على اي حاجه من دي وجيت هنا عند فورمات وقلت له فورمات سيلكشن هيفتح لك دي. يعني لو دي مقفوله وجيت هنا انا اخترت مثلا هنا اول ما اختار اول فورمات سيلكشن هيبعت لي الفورمات بتاعها. فانا ممكن اصلا اي حاجه اختارها من هنا اقول له فورمات سيلكشن هيبعت لي الفورمات بتاعها، واقدر ان انا اعملها من هنا. وممكن انا اصلا ادخل على طول على الفورمات هنا هتلاقي كل حاجه موجوده هنا بالطريقه اللي احنا شايفينها دي. احنا ممكن نمسكها واحده واحده كده، نشيل حتى دي ممكن بحيث تبقى اكبر شويه. وادي نيجي بقى هنا نختار مثلا اول حاجه نختارها. اول ما هتختار دي هو على طول هيجيب لك السلكشن بتاعها. طب لو انت مش عايز تختارها كده، انا عايز مثلا امسكها بالترتيب، اقول له شارت اريا. شارت اريا اللي هي الشكل كل اللي احنا قدامنا كله. شارت اريا زي ما تشوف اول ما عملته هتلاقي في حاجه اسمها شارت اوبشن وفي حاجه اسمها تكست اوبشن. شارت اوبشنز اللي هو الشكل، وزي ما احنا اتعودنا التكست اوبشن اللي هو الكلام اللي جوه الشكل. يعني انت لو جيت في الشارت اوبشنز ده مثلا وجيت قلت له في الفيل انا عايزه مثلا لون مختلف، ادي مثلا لون زي دوت مثلا او اي لون تاني. طبعا دي درجه الشفافيه بتاعته. وطبعا برضو لو انت عايز تعملها جريدينتس لونين مختلفين، وبرضو بيكتشر او تكست نفس العمليه. لو انت عايز تعمل اي حاجه من الاشكال اللي موجوده دي الشارت اوبشن. ادي الفيل بتاعها. ولو انت عندك هنا البوردر بتاعها هو عامل لك ادي اوتوماتيك. طب انا عايز اعمل له مثلا سوليد لاين، ادي اللاين اللي انا عامله انا عايزه اللون الاحمر دوت، او انا عايزه اعمله مثلا خطين كده، او انا عايز اعمله دوتس مثلا كده. هتلاقي كل ده اتعمل اهوت. وادي الفونت عشان تكبره شويه، ادي الحاجه اللي انا اخترتها زي ما احنا شايفين.
ادي الاوتلاين بتاعه الشارت اوبشنز او الرسم البياني، خيارات الرسم البياني. وفي برضو اللي هو بقيه الخيارات اللي هو الشادو والجلو والايدج. مثلا لو انت الرسم البياني دوت او الشارت اوبشن ده عايز تعمل له مثلا زي ما احنا شايفين كده، عايز اعمل له مثلا جلو كده مثلا، هعمل لك ادي جلو، وبقيه التاثيرات اللي احنا عارفينها و3 دي فورمات وبقيه اي تاثيرات انت عايز تعملها بحيث ان هي تتاثر على الشكل اللي احنا عاملينه. طب تاني حاجه هنا بعد تشارت اوبشنز في تشارت تايتل، اللي هو التايتل ده اول ما تدوس عليه هتلاقي فيه تايتل اوبشن وفي برضه تكست اوبشن. تايتل اوبشن اللي هو الشكل نفسه، انا لو دوست على الشكل نفسه وجيت عايز اعمل مثلا لون زي ما شايفين كده، ادي لون مثلا، اللون ده هيبقى فيه لون الشكل، ولو احنا برضو عملنا له نفس العمليه يبقى فيه تظليل ليه، ادي الشادو بتاعه او التظليل بتاعه، والجلو بقيه الايه الاوبشن الثانيه. ولو انت دخلت على التكست برضو، لو انا اللون اللي جوه انا مش عايز اللون ده، انا عايزه مثلا اللون ده، هيتغير اللون بتاعه. وبرضو لو انا عايز اعمل شفافيه ليه او وبقيه الخيارات اللي احنا عارفينها ان انت تقدر تغير فيها زي ما انت عاوز. وطبعا لو الكلام كتير ان هو يبقى فيه ميدل في النص او يبقى فيه توب او تحت او كده، تقدر ان انت كمان تتحكم فيها. تاني حاجه عندنا هنا في الهوريزونتال اكسس، لو انت دوست عليها كده ادي الافقي، احنا زي ما احنا شايفين كده في ادي اللي هو الافقي طبعا التاني للراس. هنيجي برضو الافقي هتلاقي هتفتح لك هنا الاكسس اوبشنز والتكست اوبشنز. برضو التكست اوبشنز ادي السوليد كلر، لو انا عايز اعمل له لون تاني بص هيتغير اللون ازاي، ده التكست اوبشن. لكن انا لو بتكلم هنا على الاكسس نفسها والفيل بتاعها، هاجي انا ادي الفيل بتاعها مثلا واجي انا اعمل كده، هتلاقي فيه مثلا افترض ان انا هختار اللون ده، هتلاقي زي ما احنا شايفين، او حتى جريدينت او اي حاجه من الكلام اللي احنا عاملينه، بحيث ان هو انا عايز اغير اللون بتاعه وارجع بقى في التكست نفسه بدل ما هو مثلا اصفر كده هخليه مثلا لون تاني يظهر الحاجه اللي انا عاملها. ادي بالنسبه للاكسس اوبشن زي ما احنا شايفينه. طب اللي هو على الشمال ده هننزل تاني هتلاقي في حاجه اسمها فيرتيكال اكسس. بس قبل ما الفيرتيكال اكسس نتكلم على الليجند نفسه. ايه الليجند؟ اللي هي يناير فبراير مارس. اول ما ندوس عليها كده هيجي يقول لك هنا هيفتح لك برده الليجند اوبشنز والتكست اوبشن. الليجند اوبشن برده الشكل الراس اللي بره، ان انا عايز اعمل له لون، ادي مثلا هعمل له اللون ده كده، ده التكست اوبشن. هو اول ما انا دوست هنا دي يعتبر بتاعه الخط، خلينا في خط يكون اغمق شويه، ادي الخط اغمق شويه، واجي عند التكست الليجند نفسها اوبشنز او المكان دوت اللي هو اشوف الاختيارات بتاعته، وادي مثلا الفيل بتاعته واعمل له كده مثلا، هتلاقي في ادي اللون اللي انا عاوزه. وكمان ممكن اعمل له مثلا شادو، ادي اعمل له نفسه شادو، ادي زي ما احنا شايفين اتعمل له شادو. وممكن برضو ابدا اعمل له لو انا عايز اعمل له جلو بلون تاني مثلا زي ده كده زي ما احنا شايفين. يبقى اي شكل احنا بنختاره بيطلع لنا الاوبشنز بتاعت الشكل وبيدينا التكست بتاعت الشكل نفسه. طب بعد الليجند دي اللي احنا اتكلمنا فيها، في البلوت اريا. ادي البلوت اريا اتظللت قدامنا. البلوت اريا اول ما اعملها مش هتلاحظ مفيش حاجه اسمها هنا تكست اوبشن، هي البلوت اريا اوبشن، خيارات البلوت اريا. طب نعملها، ادي انا عايزها تبقى لون، هو عملها اوتوماتيك. ادي مثلا هخلي اللون ده، بص بقى اللون عامل ازاي، دي اسمها البلوت اريا. طب انا عايزها جريدينت، انا عايزها باترن او بيكتشر. انت اصلا ممكن تختار صوره وتحطها في المكان دوت بحيث ان هي تبقى صوره او خلفيه للحاجه اللي انت عاملها. ممكن تعمل لها باترن فيلم زي ما احنا شايفين مثلا حاجه من الحاجات ديت، وهكذا. طبعا ده الفور جراوند لو انت عايز تخلي الفور جراوند بتاعك اهوت، او تخليه بالشكل ده او تخليه بالشكل ده. ادي دي البلوت. ولو عايز كمان تعمل لها بوردر او حدود خارجيه، ادي الحدود الخارجيه مثلا هخليها بالشكل ده كده مثلا، ادي هنعملها ادي باللون زي ما احنا شايفين بالطريقه دي. طبعا دوت لو انت عايز تعمل الشفافيه بتاعته بحيث يبقى هو اطار بس يكون خفيف شويه، وبقيه التايبس او بقيه الخيارات بتاعته. هنا في تاني بعد البلوت اريا في حاجه اسمها فيرتيكال فاليو اكسس. فيرتيكال فاليو اكسس اللي هي بنتكلم الرأسي، القيم الرأسيه. القيم الرأسيه دي برضو ادي عندنا اول ما دوست عليها هتلاقي في حاجه اسمها الاكسس اوبشنز والتكست اوبشنز اللي هي خيارات النصوص او الكلام، وهنا خيارات الشكل نفسه.
طب خيارات الشكل نفسه هنفترض ان انا عايز اعمله اللي على الشمال ده اديله لون مختلف، ادي مثلا زي ما احنا شايفين ادي لون تاني، والفونت بتاعته ادي التكست هتتكلم في التكست نفسه وتخش على التكست انا عايز اعمل له مثلا شادو زي ما احنا شايفين، هعمل التكست ده نفسه شادو، ادي عمل له شادو، والشادو ده نفسه ممكن لما اعمل له كولر يبقى اديله ادي التظليل بتاعه. وطبعا ممكن تعمل له جلو كمان، ادي مثلا عايز اعمل الجلو دوت هيديني الجلو. وبقيه الخيارات ان احنا نقدر نعمل سواء في التكست اوبشن او اللي هو الشكل او اكسس اوبشنز اللي هو الرأسي، المحور الرأسي زي ما عملنا قبل كده مع المحور الافقي. طيب احنا حاجه تانية بعد المحور الرأسي هتلاقي فيه فيرتيكال فاليو زي ما احنا شايفين، اول ما هندوس عليها ده البص اللي هو ده الفاليو اللي هو اصلا عامل لنا حدود لكل واحد منه، بيعمل لك انديكيتور او مؤشر للقيمه بتاعته. طب انت هنا مثلا مش واضحه، طب هنا لو انا عايز اعمل فيها حاجه اعمل مثلا اخليها اللون ده زي ما شفتوه طلع هنا احمر، لا اخليها مثلا لون تاني اخضر كده، ادي اللون الاخضر اللي طالع. ممكن طبعا ان احنا ممكن نعملها دوت بالطريقه اللي احنا شايفينها او حاجه كده تمام. وممكن كمان تعمل لها اللي هو يكون اوضح شويه او اكبر شويه بحيث ان هي تبقى ظاهره على حسب الشكل اللي انت عاوزه. ده بالنسبه لميجور جريد لاين اوبشنز. وفي حاجه اسمها سيريس يناير. يعني ايه سيريس يناير؟ هو بص ان هو عنده في العمود دوت مثلا، احنا الاعمده اللي موجوده دي بتعبر عن الشهور، فهتلاقي في كل عمود فيهم انت اما تدوس عليه كده، اول ما تدوس عليه هيدي لك السيريس بتاعته. لو احنا دوسنا على ده كده ده بتاع يناير، هتفتح هنا تلاقي ان هو راح ظل يناير. لو انا دوست على ده كده مثلا هتلاقي ده بتاع مارس، هتيجي هنا هتلاقي فتح مارس. طب انا بتاع مارس ده مش عايزه اللون ده او بالشكل ده، ادي الاوبشنز بتاعته هعمل له اللون مثلا مختلف، خليه اللون ده مثلا كده هيديني لون مختلف زي ما احنا شايفين. وطبعا بقيه الاوبشن اللي احنا عايزينه اللي هي جريدينت وبيكتشر وهكذا تقدر ان انت تغير فيها زي ما انت عاوز. وفي كمان لو انت اصلا الشكل ده عايز تعمل له اللي هو اطار، تعمله كده مثلا الاطار بتاعه، شوف هو اللون ده كده وانا عايز اعمل له مثلا اطار تاني بالطريقه ديت، والاطار دوت اقدر ان انا اكبره عشان يبان بالطريقه زي ما احنا كده شايفين. وتيجي بعد كده لو انت كمان عايز تعمل له اصلا اللي هو تعمل له شادو هتقدر تعمل له شادو، عايز تعمل له جلو هتعمل له جلو. يعني لو جيت هنا مثلا كمثال عملت الشادو زي ما احنا شايفين كده بقى ليه شادو، ولو انت الشادو ده نفسه عملت له سايز اكبر شويه عشان تظهره هيظهره زي ما احنا شايفين. وطبعا الزاويه بتاعته وبقيه الخيارات اللي احنا عارفينها. ولو انت جيت هنا على الشكل نفسه هتلاقي فيه هنا ادي سيريس اوفرلاب، لو انت عملت كده يقرب، لو انت عملت كده يبعد شويه، ولو انت ادي الجاب ويتس اللي هي الفراغات زي ما احنا شايفين كده نقدر نزودها او نقللها زي ما احنا عاوزين. وهنا لو جينا اضفنا بقى اللي هو مثلا الداتا ليبلز اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده، اول ما ندوس الداتا ليبلز وتيجي تدوس عليها كده هتلاقيها على طول بقى فتح لك هنا ادي الاوبشنز بتاعتها بتاعه الليبل ده نفسه. الليبل ده برضه هتلاقي ده عباره عن شكل وعباره عن تكست. انت لو جيت هنا اتكلمت في الشكل ادي الشكل بتاعه الفيل مثلا، لو انا عايز اعمل الشكل بص اعطاني ادي اللون ده مثلا، انا هخليه لون تاني بقى الشكل زي ما احنا كده شايفين. وطبعا انت ممكن تعمل جريدينت وبيكتشرز وبقيه اللي هو الاختيارات التانية، وكمان تقدر تعمل لها الشفافيه بتاعتها زي ما احنا شايفين كده. وطبعا ممكن كمان هي نفسها تعمل لها شادو، ادي المؤثرات التانية. وتيجي كمان ادي في الليبل اوبشنز زي ما احنا كده شايفين، هتلاقي في الليبل اوبشنز لو انت دوست على كده بص هيبقى اسمه ايه، يدي لك اللي هو الكاتيجوري نيم اللي هو بتاعه، يدي لك جنبه يكتبه لك، او انت عملت السيريس نيم ادي بتاعت اللي هو اسم الحاجه نفسها، وادي فاليو فروم سيل زي ما احنا شايفين. لو انت عايز تحط فاليو من مثلا من سيل معينه، لو يعني احنا افترضنا لو احنا جينا كده وقلت له اوكي وجيت هنا في سيل معينه جينا الفاليو دي انا عايز اعملها كده وقلت له اوكي هيديني القيمه ديت، ادي الفاليو اللي انا عاملها زي ما احنا كده اخترنا له. وفي هنا تاني ان انت لو عملت كده التكست اوبشن، ده التكست اوبشن الكلام اللي جوه الارقام اللي احنا مختارينها، احنا كده كل ده مختارينها بتاعه شهر معين، ادي اللي احنا مختارينها بتاعه شهر فبراير زي ما احنا كده شايفين. وطبعا هتلاقي اول ما احنا دوسنا داتا ليبلز هتلاقي فيه بتاعه شهر يناير وبتاعه شهر
مارس ممكن تمسكها واحده واحده، سواء من هنا او سواء ان انت تضغط عليه. لو دخلت على التكست اوبشن برضو انت عندك اللون بتاعها، هو هنا لون اسود، انت ممكن تخلي اللون بتاعها كده مثلا. وبرضو لو انت عايز تعمل له اوتلاين ادي تقدر تعمل له الاوتلاين اللي انت عايزه بالكرر اللي انت عايزه، زي ما احنا كده شايفين. مثلا هتخليه ادي اللون بتاعه، ده الاوتلاين بتاع التكست نفسه، يعني ده بتاعت اللي هو الكتابه نفسها. ولو حتى احنا عملنا شادو، الشادو ده هيبقى بتاع الكتابه نفسها اللي هي اللي جوه. وكمان ادي عندنا هنا زي ما احنا كده شايفين ان احنا الكتابه ممكن برضو ان هو سواء ترتيبها رأسي او افقي، او هنا لو انت عايز تعمل ليفت مارجن اللي هو بيبقى فيه هامش من على الشمال، لو انت دوسته كده بس شويه هتلاقي بص جه يمين الشمال بقى فيه هامش على الشمال لو انت عايزه بالشكل ده. ولو انت رجعته كده بس ادي كده تاني وجيت قلت له ادي الهامش اللي على الشمال، وجيت عملت كده مثلا تاني هامش من على اليمين، ادي يعمل لك هامش من على اليمين. طب هامش من فوق، هامش من فوق برضو، من تحت نفس العمليه. لو احنا دوسنا هنا على تشارت ديزاين عشان تفتح التاب بتاعتها تاني، وجينا هنا مثلا هتلاقي في هنا كويك لاي اوت، ان انت تختار زي ما احنا شايفين حاجه سريعه كده كتنسيق لو انت عايز تختاره منه، او لو انت عايز تعمل تشينج للكلر بتاعها زي ما شايفين مجموعه الالوان اللي موجوده ديت ان احنا نختار منها. او لو احنا كمان هنا الشكل اللي احنا شايفينه دوت، دي بتبقى تشارت ستايلز او رسوم بيانيه جاهزه تختار منها على طول من غير ما تبدا انت تعمل. او ممكن انت تختار في الاول وبعد ما تختار تيجي بعد كده تخش وتعمل اللي هو الخيارات زي ما احنا اتعلمنا قبل كده. في حاجه اسمها سويتش رو، سويتش رو مثلا هتلاقي فيه هنا سويتش رو وكولومز، لو انت دوست عليها هيخلي الرأسي المحور الرأسي عمودي او يبدل ما بين المحاور. هتعمل كده هتلاقي هنا في الاخر بص كده بقت عامله ازاي، هنا مارس فبراير يناير وادي الارقام بتاعتها. وبقى في عندنا هنا الليجند اللي على اليمين هو اللي بنتكلم على الدورات التدريبيه. برضو لو انت عملتها كده تاني تقدر ترجعها تاني. ولو انت عملت سيلكت داتا، لو انت عايز تغير رايك في الداتا هيفتح لك هنا الاوبشن اللي احنا شايفينه. من هنا في سويتش كولوم زي ما احنا عملنا من بره، ممكن تعملها من هنا او تعملها من المكان ده، او ممكن اصلا تيجي تدوس كده وتختار داتا تانية اصلا تكون مختلفه عن اللي احنا اخترناها. وفي تشينج شارت تايب احنا برضو احنا في ممكن وانت بعد ما خلصت كل ده عايز تغير الشكل بتاعه، مثلا انا عايز اعمله كده او ان انا عايز اعمله مثلا كده، بتقول له او الشكل دوت واقول له اوكي، هيدي لك الشكل اللي احنا شايفينه. طبعا احنا عملنا سويتش ليها، ادي نرجعها تاني وادي الشكل. ولما نيجي نختار شكل تاني هتلاقي فيه برضو حاجات جاهزه ليه ان انت تختار الشكل اللي انت عاوزه او الطريقه اللي انت عاوزها. واحنا عشان اخترنا حاجه هنا مثلا 3D زي ما احنا شايفين، هتلاقي لما تدخل هنا عند الاوبشن بتاعته، لو انت جيت هنا عند الفورمات قلت له مثلا فورمات سيلكشن مثلا حاجه زي كده، او حتى عملت رايت كليك او فتحت المهم الفورمات شارت اريا، هتلاحظ هنا اول ما تيجي تدوس عليه هتلاقي فيه هنا في حاجه اسمها فلور، وفي حاجه اسمها باك وول، وفي حاجه اسمها وولز. عشان انت اخترت شكل في 3D، فهو الشكل قدامه بص لو اخترت مثلا السايد وول، السايد وول اللي هو المكان ده زي ما شايفينه عشان توضحه لك اكتر. لو انا عملت له مثلا الشكل ده بص عمل ايه، ادي اللون الاحمر اللي على الشمال ده الجدار اللي هو الجانبي. ولو انت اخترت مثلا افترضنا الفلور، هتلاقي الفلور اللي هو اللي تحت دي زي ما احنا شايفين. الفلور دي برضو تقدر ان انت تغير ادي الكالر بتاعتها وتغير بقيه الاوبشنز بتاعتها، ممكن تبقى كالر او جريدينت، او ان انت كمان تعمل لها شادو من هنا ادي. وكل الاوبشن بتاع 3 دي. ولو انت دخلت على دول مثلا كده وجيت على هنا ممكن كمان تختار، عشان هو 3 دي عطاك اوبشن زياده، هتلاقي فيه حاجه اسمها فول بيراميد اللي هو الشكل الهرمي. بص انا اخترت هنا مين، اخترت السيريز ده. لو انا اخترت حاجه تانية واخترت مثلا السلندر او الاسطواني واخترت دي كده، هيديك الاسطواني اللي انت شايفه دوت. وادي جراف ويتس لو انت عايز كمان تكبره شويه تقلل شويه، ادي الجراف زي ما احنا شايفين كده. وادي بقيه الاوبشنز نفسها. وهتلاقي في حاجه اسمها اللي هو الوولز. الوولز دي اللي هي الحوائط دي كلها، وتيجي تعمل لها مثلا ادي الكالر وتخلي ادي اللون بتاعها. ادي طغى على الالوان التانية اللي احنا لما عملنا اللي هو الجانبي
او التاني عمل بص ادي الجانبي وادي الولز اللي ورا. طب انا عايز الجانبي ده بس يبقى ليه لون بعد ما انا عملت الولز كلها. اجي ادوس على السايد وول مثلا، ادي السايد وول، واجي اختار له لون تاني مثلا كده. خلاص كده يبقى قدرنا ان احنا ننسق الشكل. ولو دوسنا هنا على فورمات، ادي فورمات سelection، احنا دوسنا على اي حاجه منهم. ولو قلت هنا دوست على ريسيت ماتش ستايل، لو انت دوست عليها الحاجه اللي انت مظللها هيعمل لها فورمات، هيرجعها تاني ريسيت تاني. لو احنا بقى دوسنا على الشيب كله مثلا كده بالطريقه دي تشارت اوبشنز، وجينا هنا في فورمات وعملناها مثلا ريسيت، بص رجع الشكل تاني، عمل له ريسيت شويه الفورمات اللي احنا عملناها. ولو انت جيت هنا عملت برضو، احنا بنتكلم على فورمات، هتلاقي فيه هنا شيب ستايلز، شويه اشكال ان انت ممكن تختار منها بالطريقه اللي انت شايفها كده ادي، او الوان من هنا مثلا، او ان انت تيجي عند التكست تعمل له التكست اللي انت عايزه. بص التكست كلها اتغيرت ازاي. لو انت عايز بس تشوفها اكتر ادي هنكبرها شويه، ادي التكست اللي احنا، بحيث انت ممكن تيجي تعمل لها فورمات تاني، كويك ستايلز تاني مثلا، تختار الستايل ده يتغير كله زي ما احنا كده شايفين، او تعمل لها جلو كله يتعمل له جلو زي ما احنا شايفين، او اي حاجه، اي اوبشنز من الموجود دوت ان انت تقدر تعمله فيه. وهنا لو انت عايز كمان تعمل ادي الشادو ده للشكل المكان دوت، شيب للستايلز نفسه. نتوقف هنا ونكمل ان شاء الله في فيديوهات قادمه. متنسوش تدوسوا لايك وسبسكرايب عشان يجيلكم كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله.